هذه اجمل وارخص هديه ممكن تاخذوها من كراميل. اليوم الشمس خير من الله، الحرارة full، يحتاج لنا مكان نقعد بيه ونحلي بيه، فاجيت يم كراميل. شلونك حبيبي؟ اول ما تطبون يكفخكم الهواء البارد وريحه الحلويات الطيبة. مفاجاة، كادر دا يصوروا وراح نخرب عليهم التصوير. ليش هيك؟ اعذرنا والله، المنظر مؤلم. عندهم ايتمين جدد متشوق اجربهم، تعالوا يعني. كراميل موفر جميع انواع الحلويات والكيك. شوفوا لي المنظر الجميل، يا سلام، فد شي يفتح النفس. وهنا عندهم بارستا يوفر لكم جميع المشروبات الساخنة والبارده. هذا طلبنا جهز بالايتمات الجدد اللي يوفروها. تحبون نقعد هنا لو على الكرسي؟ فد منظر يفتح النفس. اول item sweet box بال pistachio، هذا بالنوتيلا وهذا باللوتس. بما انه انا احب ال pistachio راح اجربه اول واحد. اعذروني على قساوه المشهد. يا سلام، احلى هديه ممكن تاخذوها بحياتكم هذه، صدقوني ما تنسي، تنرسخ بالذاكرة. ال pistachio عن تجربه، طعم فد شيء يخبل. ال item الثاني كرواسون الفرنسي باربع اطعام، ال pistachio، النوتيلا، اللوتس والسادة، وبهذا الشكل كرواسون roll. كل كرواسون يجي بداخلها حشو حسب الطعم اللي انتم مختارين. صراحة شعور الاستكشاف كلش حلو. عوفوا الدايت ما يفيدكم صدقوني. شوفوا لي الجمال والاناقه والرشاقه وكل شيء هناك تلقوه. هسه نتذوق الطعم، شغل متعوب عليه وكلش طيب. واكو شغله بالكرواسون كلش حبيتها، يشتغلوها بالزبده الحيوانية. كراميل مكان راقي ويستحق التجربه. عنوانهم كربلاء، حي الحسين، مجاور مطعم حضرموت. انتظرونا بفيديو جديد، تحياتي.